القهوة تبعيتي. كان المول كتير اجواءه حلوة اليوم. انت تتسوقوا ما حلوة، انا ما بحب اتسوق بالزحمة، يعني ما بحب يكون لازمني شيء والمحل مليان ناس، بطلع فورا حتى لو لازمني. بس حلوة اذا هيك نازلين تستمتعوا وتتمشوا، حلوة الزحمة. ما بحب يكون المكان فاضي، بحس ما فيه روح يعني. فرجعنا على البيت. اليوم شو؟ اليوم سبت، اليوم ما بينزل المسلسل، ما عندي حلقة اليوم احطها عشان نتفرج اليوم مع القهوة، ما في شي. ما بعرف اذا ضل حلقة ولا انا خلصتهم، يمكن كان متراكم علي عدت فترة ما عاد تابعته، بس يمكن هلا هالكم يوم خلص شفتهم الحلقة. شكلي قررت ما عاد اشتري للمسك. قديش قلت لكم ذكروني وبدي اياه، ما عم بيتيسر، ما بعرف في مسك معين بدي اجيبه، تكرر كتير عندي وبعتولي صورته وحتى رفقاتي نصحوني فيه، فخلص قلت هذا هو يلي بدي اجيبه من ابراهيم القرشي. فابراهيم القرشي بدبي مول شكله مسكر، كل ما عم بروح على دبي مول ببحث عنه ما بلاقي، ما موجود المحل. جيت قلت بطلبه اونلاين، بالاول قلت بلا لانه ما بعرف ريحته بلكي ما عجبني، بعدها قلت خلص لو ما بعرفه بدي اطلبه، عندت قلت بدي اجيبه لو ما بعرف ريحته. جيت عم بطلبه اونلاين، بكتب لي العنوان اللي عم تحطيه غلط، ما بعرف العناوين والتفاصيل اللي عم بحطها ب profile ي ما عم تزبط، عم بيقول لي عنوانك غلط. خلص كنسلت كل الموضوع لانه ما عم يتيسر. خلص كرهته، ما عاد بدي اياه، ما بقى بدي اياه للمسك. ف خلص بطلت الموضوع، خاصة انه انا مشترية من Bath and Body Works نص المحل، يعني مشترية كومة، فخلص صار مشترية كومة عطورات وقصص، خلص حاسة ما بقى لي خلق يعني. فبلكي الجاية الجاي. اصلا الجاية الجاي ما حتطول ان شاء الله، رح نرجع قريبا يعني، فلذلك خلص ما عاد. الله الله، نحن وشنا وش ناس بعد 3 ايام مسافرين، 4 ايام طالبين اخر الليل طلبت. طلبنا كل المحل العادي. شو هدول كمان؟ الله عليك. كولا هون ومي، هون شو في؟ هون الحكي اللي بيجي بالفحص. فرجينا شو طلبتي؟ شوفوا بس هذول انت طلبتهم. ايه هذول. هاي صغيرة، فكرت الكبيرة هاي. ايوه ها انت هيك بس طالع؟ يا الله لك فكرت اللي مثل اللي بألمانيا بتجي كبيرة. الأب البخيل العادة. ايه نحن ما بدنا بعمل لك فيديو على اليوتيوب الأب البخيل. اوه والله ايه موافق. بس انا قلت له يا حسام اطلب لنا سناكات هيك مع القهوة، لأنه ما ضل عنا سناكات ولا شيء ولا شيء، البيت صفر يعني. هدول قلت له معك؟ شلون بالله؟ هدول هلا من 5 نقضي عليهم 5 دقائق. طلبت كله صغير. هاد بدي اخذ اهديه لجارتي الهولندية، بيجي كثير طيب، انا جربته هون وصار جبت منه كذا مرة. بيجي تمر بقلبه لوز ومغطس بالشوكولا، بس 3 الوان، حليب وساده و dark. هسه من فترة جبت وحده، هاي كمان بدي اخذها معي. هاي شوفوا بتجي تمر وردي، wow كثير حلو. الله، هدول بدنا ناخذهم معنا ان شاء الله هدايا يعني. الفكرة هالمرة ما أخذنا كثير يعني. لا هالمرة ما أخذنا أكل. ما أخذنا مرة أكل. أخذنا كومة أكل. ما في داعي خلص، لا بدنا نعمل diet لازم بقى خلص يعني. أي. لا حاج. هدول شو؟ دانيت، هذا والله زمان عنه. هذا كان لذيذ. كنا ناكله بالسعودية دانيت، والله طيب. هذا البنات ينبسطوا عليه. اي okay ورجينا شو جبت لنا كمان. هلا في شيء أنا طلبته وفي شيء هو طلبه. هدول باربيكان، هدول طيبين كمان. ايه طيبين. بس انا بحب المشروبات الباردة، انا بحب المشروبات. ايه وهون حاطين كاس ثلج. والله انا كنت عم بقول شلون رح يوصلوا لي اياها بدون ما تذوب. شو طلبت ايس كريم للبنات اليوم، كثير اشتهوا عليها وما رضيت اعطيهم بالمول لانه اليوم كثير اكلوا candies، فقلت عشان بكره الصبح افاجئهم فيها. واذ شوفوا بعتينا مع قطع ثلج مشان ما تذوب، لانه كثير حر يعني بتذوب. wow بس هيك التوصيل بكلفهم زيادة، بكلفهم قد حق الايس كريم. انا والله مصدومين هون بالامارات، ال packaging، الاسلوب التوصيل كله مكلف مكلف يعني بصراحة. يعني يعني عندما مؤاخذة بهولندا كيس بلاستيك ما حدا بيعطينا. كيس بلاستيك بدفع حقه. ما بنحب نقارن بس اجباري المقارنة. بندفع حقها 5 يورو. والله المقارنة ما حلوة، بس في اشياء واحد تلفت نظره بدون ما يحس يعني. ايه والله اشتهيت عليها. نشوف مش شكلي بدي افتح واحدة. هاي شو؟ جوز البكن، هاي شكلها نكهة جديدة. شو هذا؟ جوز البكن هذا اللي بحطوه عين الجمل، لا مو عين الجمل. ايه الجوز عرفته. بيجي طويل عرفته. كتير عرفته. كتير، انا بحبه هذا الجوز. وهاي بالجوز الهند. والله ما دابوا ولا صار لهم شي. شو هذول كلهم جوز هند. بس رح لحق احطهم بالفريزر قبل ما يصيروا شي. بدي اجرب هي. بدك؟ لا شكرا، بس أنا خليكي مع بحب ال ice ال ice كريم cream. تبعك. شوف شو صار هلا، انفجر المطبخ. انفجر المطبخ. انفجر. ما شاء الله. هلا شو شيل بده ثلاجة. ايه شوف الله محافظين عليها جديدة. بس ال ice cream. هلا هدول بدهم ثلاجة. لحظة انا شفت شيء. هاي دانيت يمكن بدها براد. شو كمان؟ بس هيك. والمشروبات. شو رولا بتقولي؟ عم بقول عبطنا كل شيء بالكرتون، حتى الشاورما اللي جبناها اليوم كان ما فيها بلاستيك، كانت كلها على الكرتون. في توجه هون كأنه في تخفيف بلاستيك المرة غير قدر عن المرة الإمكان. اللي قبلها. يعني في توجه على الكرتون. مو شيء مثل اوروبا ابدا، بس انه في فرق، بداية. في بداية. لا في بداية قوية شكلها. لا حلوة فكرتهم وقوايا، يعني شوفوا طبقتين ومخصنين، يعني هذا كيس واحد هيك عاملينه على شكل كيسين، عرفتوا؟ أو هو لا، كيسين لا، خارزينه. هو كيسين. كيسين خارزينه عفوا. فكثير يعني متين، خلص هيك نحن ممتاز. شو بنعيد من استخدامه للزبالة. يلا يا هدول يعني هدول إعادة استخدام، double إعادة استخدام. double إعادة استخدام، هو ورق ومن بنستخدمه مرة ثانية وبرجعوا هن بيعيدوا تصنيعه. حطوا هون لإعادة استخدامها. هلا أنا بدي هاي، هاي إلي، هاي لرولا. شوفوا كل واحد واهتماماته. اختلاف ضخم بيني وبين حسام ترى. بس أنا كثير بحب القهوة، هو ما بيحب القهوة، بيشربها بس الصبح، ما بيشربها خلال النهار. يعني نادرا لأشربها مرتين باليوم، هذا الشيء لا صعب. بس هاي رهيبة، هاي رهيبة. هلا ناكلها سوا. فا yes. okay يا جماعة، أول شيء رديت عليكي.